ونادي ونادي مهلا هزول العاشق الله لما عاشق موجد في حب الرسول سيدنا محمد. السلام السلام، صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما شفتوا في بداية الفيديو، السهرة تاع اليوم والافطار تاع اليوم قصباوي انا عمية. انا رايحين نسطح البهجة، سطح البهجة كنا جينا عليه العام اللي فات، والفيديو مازالها في اليوتيوب ومازالها في الانستغرام، وغير فتحوا تسجيلات كنا من الاوائل اللي سجلنا. علاش؟ parce que déjà جينا وشفنا وقعدنا وكلينا بالطبع والشان وجوزنا سهرة هايلة عائلية، donc على بالنا ce que c'est. شوفوا الله الله، شوفوا هذيك la vue من هذاك السطح. هلا شفتوا كي تروحوا مضرب ويعجبكم ويجوز قوجاعان ويعاودوا ينظموا حاجة كيما هي تروحوا، parce que علاه غارديتو un très bon souvenir، غارديتو une expérience هايلة. الماكلة العام اللي فات كانت عجبتنا fort، السهرة كانت عجبتنا، كلش كلش كلش، l'ambiance كل حاجة كانت بالطبع والشان. قلت لكم كاين مضرب تروحي ليه على جال ديك l'ambiance، كاين مضرب تروحي ليه على جال الماكلة، على جال l'emplacement، على جال بزاف صوالح. هنا قلت لكم كي جينا العام اللي فات، la vidéo راهي في اليوتيوب، روحوا شوفوها. السهرة في القصبة، شوفوا كيفاش جازت. Donc on a gardé vraiment un très bon souvenir، كنا مقلقين كيفاش نعاودوها. الحاصل والفايده على كل حال، جينا حنا شوية نتاع retard كي العادة والعوايد، دائما نجي retard. هنا déjà لقينا الناس قاعدين، حنا on était les derniers، لقينا الناس قاعدين الله الله، طابله مدريسيه، قعدنا مع ناس ما نعرفوهمش، finalement عقلوا la voix تاعو، قالوا لي واقيلا انت يا سلطانه، قلت لهم نعم، قعدنا نقصروا نحكيو في حياتنا وتحياتنا ليهم. كيما راكم تشوفوا كاين hors d'œuvre، كاين البوراك، الشريبه، كاين الله الله واحد الطاجين الزيتون. شوفوا طاجين الزيتون دائما حلو وهايل ويجي حنون. البينة، تمر، tout ce qu'il faut، le nécessaire، المطلوع، الخبز، السهرة، لاتايات، قلب اللوز، المقروط، tout ce qui se suit. Mais الحاجة la plus importante هي هذيك la chaleur، voilà هذيك la chaleur، الثقافة تاعنا، التراث تاعنا، صوالحنا، دوزانا، كل حاجة ça change. شكون ما يحبش يجي يفطر في رمضان في القصبة؟ C'est quelque chose، حاجة la nostalgie. وهذيك la vue من هذاك السطح، واش نحكي لكم واش نقول لكم، ça fait rêver نعمي. Malgré que شوفوا كي تروحي dans un buffet حاجة راح تتمتع غير بالاكل، كي تروحي هكذايا راح تتمتعي بزاف حوايج. نعمي هذه هي. بغض النظر انه الماكلة كانت هايلة و top والشريبه بالطبع والشان، شوفوا الله الله كيفاش حنونه وحمراء، انا ما تجينيش هكذا، واللحم الحلو، كلش كلش، شربت tout ce qui كاع واش لازم. Et bien sûr même كي ما تشبعيش تحبي تزيدي تقولي لهم يزيدوا لك، يعني الله يبارك بالطبع والشان. وجيت مع نفس الحبابات اللي جيت معاهم العام اللي فات، يعني كانوا déjà هما تاني مقلقين وقتاش نجو، parce que شفاو على القعدة هذه وشفاو على ديك السهرة. وشوفوا شوفوا شوفوا كي نخرجوا par exemple dans des endroits كيما البوله، كيما راكم تشوفوا، مليحة كتعارف، مليح تعرفي ناس، تلاقاي مع ناس، تشوفي الثقافات تاعنا. شوفوا الله الله هذاك الطاجين كيفاش مجمر، الله الله وشحال بنين. قلت لكم طاجين زيتون، الا remarquيتو طاجين زيتون والكباب toujours يجوا بنان. لا تاي الله الله، واش نحكي لكم واش نقول لكم. شوفوا سهرة هايلة، وكنا مقلقين وقتاش نجو، parce que على بالنا كيفاش راح تجوز، على بالنا بلي جازت هايلة. donc c'est ça، الواحد لازم يخدم à long terme. الواحد كي يدير هكا يorganiser عفسه، يorganiser عشا، يorganiser soirée، لازم يخدمها باتقان، parce que راح يgarder les mêmes clients العام الجاي. شوفوا هذه normalement تاني سهره، الله يبارك déjà c'est complet. البارح في الليل كانوا يقولوا راهم قعدوا غير خمس بلايص. alors سارعوا، marquiو، نحط لكم كامل les coordonnées تاعهم، الاسم تاع l'agence، الاسم تاع السطح هذا، ال numéro تاعهم. essayez تréserviو à l'avance، parce que الا خليتو، الا درتو 2 3 4 jours راح يتعمروا يعني les places، parce que الناس يعرفوهم بلي organisiو bien la soirée تاعهم، العشاء تاعهم. بالطبع l'organisation c'est important، l'organisation هذيك التهليه اللي تهلاو فيك ويروحوا ويرجعوا يقولوا لك واش خصك، واش نزيد لك، تحبي تزيدي هذه، تحبي تزيدي لا، تحبي هذه، تحبي كلش à la disposition. l'organisation كل حاجة في وقتها، الشريبه السخونه، كلش في وقته. هذه هي، donc تgarder les clients تاوعك وتزيد les clients تاوعك. شوفوا الله الله ديك السهرة العزيزه، اسمعوا السهرة بالآلي ينعم به، ماشي n'importe quoi، الآلي في اللعب، واحد l'ambiance هكا تخشي راكي في عرس، تخشي راكي الله الله chaleur chaleur. شوفوا جازت تجري، الوقت جاز يجري، وخرجنا، وكيما راكم تشوفوا رانا رايحين وحدنا، انا وبناتي وحباباتي، la sécurité totale. كاينه وحده جديدة جات قالت لنا كيفاش نخرجوا القصبه. سبحان الله، لهنا لهنا la sécurité. شوفوا كي تكون كاينه la sécurité تكون سياحة ناشطه. انا بكري وحده كنت نخاف هكا القصبه، والناس كاين بزاف اللي خافوا القصبه، وحبيبتي ديرت معايا la dernière fois، قلت لها القصبة كانت خايفه. finalement يعني دهشت بهذيك la sécurité وهذاك التعاون يعني تاع الناس، كي تسقسيهم قال وين جاي بلاصة فلانيه، ولا وين جاي المطعم الفلاني، ولا وين جاي الدار الفلانيه، يorientiوك ويوريو لك بكل فرحه وسرور، يعني يحبوا كي يجوهم les touristes لتماك. شوفوا هادو بعض المقتطفات. على كل حال رحنا ضربنا دار ال Carrefour، mais انا ما فهمتش علاش هاد العام ما كاش un grand choix تاع الحوايج تاع العيد. ما تنساوش خاوتي خياتي في les commentaires حطوا لي les endroits اللي راكم لاقين فيهم par exemple حوايج تاع الحي صغار، حوايج تاع 14 15 16 تاع البنات تاع 18. انا البنات مازال ما شريت لهمش، bon محمد وزكي شريتهم تبديله تبديله، mais راني نشوف بلي ما كاش le choix. اللي شرات ولا تعرف كاش endroit شباب ولا magasin بالطبع، ما تنساش تحطوه لنا في les commentaires. خاوتي خياتي la vidéo تاع اليوم راهي خلصت، نتمنى bien sûr تكون عجبتكم هاد السهره. pourquoi pas روحوا نتوما تاني وتعشاو وفطروا وتمتعوا بهذيك la vue تاع la baie d'Alger، الله الله من ديك السطح. وخوتي خياتي نقول لكم تهلاو لي في عميرتكم في رواحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في les prochaines vidéos. ciao ciao l'équipe، ciao ciao.